ها كرار، شلونك؟ شلون صحتك؟ اقول لك كرار، اشتريت سيارة من ولد يمكم، منطقتكم، قريب عليكم، وعوزت بس 5 اوراق، وما اروح اجيب من البيت واجي، راح امر عليك، حضر لي اياهن، وبالليل من ارجع اجيب لك اياهن. الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، الله أكبر. ها كرار خويا، سلامات، اضرب لك ركعتين بعد بالواتساب. زين انت اذا جاي تصلي، منو سمع البصمة مالتي؟ منو دز بصمة؟ التربة مالتك. ها ولك حتى الايه ما كملتها من كذبتك، بالجزء الثاني راح تسوي الصلاة مالتك؟ كرار قول ما اريد اطل فلوس حبيبي، قبل الله كلاواتكم كروري. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ها كرار سلامات، حتفجر روحك؟ الله اكبر على راسك. انا كل شيء شفته بحياتي، بس مال واحد يصلي بالواتساب ما شايف. وين توظيت؟ بالاعدادات، القبلة على الحالة. كرار الله لا يوفقك، السيارة 135، الولد من قد ما ضحك طيح الخمسة، ضحكت العالم علي. كرار.